أشكرك يا رب لأنك جمعتنا من جديد. أتيت بنا من كل قبيلة وأمة ولسان لكي تكلم شعبك. مستعدين يا رب بأفكارنا وقلوبنا لكي نستقبل منك ما على قلبك أن تعلمنا. باركنا، علمنا، قدسنا في حقك يا رب، وبارك لأنك صالح. آمين. إنجيل متى إصحاح 15. أحبائي يا ريت اليوم تكونوا معي، تكونوا ماشيين معي، تكونوا مركزين. في آيات كثير رح نقراها، في أمور مهمة جدا رب بده يعطينا إياها، في أمور مفصلية بحياتنا رب اليوم بده يضوي عليها، لأنه هاي الأمور إذا نحن بقينا ما نعرفها وما نكون منتبهين لها، هاي الأمور من شأنها إنها تبعد حياتنا عن المسار اللي المفروض تكون ماشية فيه. فالمفروض نكون منتبهين، مستيقظين، صاحيين، حتى إبليس ما يسرق منا ولا أي شيء من اللي على قلب الرب إنه يعلمنا إياه. نقرأ من إنجيل متى إصحاح 15 وابتداء من العدد الأول. بيقول: حينئذ جاء إلى يسوع كتبة وفريسيون الذين من أورشليم قائلين: لماذا يتعدى تلاميذك تقليد الشيوخ؟ فإنهم لا يغسلون أيديهم حينما يأكلون خبزا. فأجاب وقال لهم: وأنتم أيضا لماذا تتعدون وصية الله بسبب تقليدكم؟ فإن الله أوصى قائلا: أكرم أباك وأمك، ومن يشتم أبا أو أما فليمت موتا. وأما أنتم فتقولون: من قال لأبيه أو أمه قربان هو الذي تنتفع به مني فلا يكرم أباه أو أمه، فقد أبطلتم وصية الله بسبب تقليدكم. يا مراؤون، حسنا تنبأ عنكم إشعياء قائلا: يقترب إلي هذا الشعب بفمه ويكرمني بشفتيه، وأما قلبه فمبتعد عني بعيدا، وباطلا يعبدونني وهم يعلمون تعاليم هي وصايا الناس، وهم يعلمون تعاليم هي وصايا الناس. ثم دعا الجماعة وقال لهم: اسمعوا وافهموا، ليس ما يدخل الفم ينجس الإنسان، بل ما يخرج من الفم هذا ينجس الإنسان. حينئذ تقدم تلاميذه وقالوا له: أتعلم أن الفريسيين لما سمعوا القول نفروا؟ فأجاب وقال: كل غرس لم يغرسه أبي السماوي يقلع، اتركوهم، هم عميان قادة عميان، وإن كان أعمى يقود أعمى يسقطان كلاهما في حفرة. فأجاب بطرس وقال له: فسر لنا هذا المثل. فقال يسوع: هل أنتم أيضا حتى الآن غير فاهمين؟ ألا تفهمون بعد أن كل ما يدخل الفم يمضي إلى الجوف ويندفع إلى المخرج؟ وأما ما يخرج من الفم فمن القلب يصدر، وذاك ينجس الإنسان، لأن من القلب تخرج أفكار شريرة، قتل، زنا، فسق، سرقة، شهادة زور، تجديف، هذه هي التي تنجس الإنسان. وأما الأكل بأيد غير مغسولة فلا ينجس الإنسان. امبارح أو أول امبارح كان عندنا بالبيت أصدقاء ابني رمن، يعني تقريبا أعمارهم بين 17 و 18 و 19 سنة. كنا قاعدين وسهرانين مع بعض، وأصدقائه كان عندهم مشكلة مع: هل الله موجود؟ هل فعلا هو موجود؟ هل أنا موجود؟ أنا شو قيمتي؟ أنا ماني شاعر بوجود الله. فكنا عم نحكي، وبعدين بالأخير انتهى بيهم المطاف إنهم صلوا وطلبوا الرب. ولكن من بعد ما طلبوا الرب قلت لهم أو بشرتهم بالأمر التالي. قلت لهم: المفروض انكم تكونوا منتبهين من هلا وطالع، تكونوا منتبهين اكثر، تكونوا صاحيين اكثر، تكونوا واعيين انه من الان بدات عندكم حرب. الحياه بالنسبه لكم ما حتكون سهله مثل قبل، حتكون اصعب من قبل. فهن قاعدين ومستغربين من الكلام. كيف؟ ليش؟ ما نحن صرنا اولاد يسوع، كيف ممكن يكون في حرب علينا؟ لا، انتم الآن بدأت عليكم حرب. لا ننسى أن خصمكم إبليس يجول كأسد زائر
يلتمس من يبتلعه. فكنا عم نحكي عن انه في حرب. بولس الرسول برسالة روميا الإصحاح السابع بيحكينا عن حرب مستمرة بين طبيعتين. بيحكينا عن انه في طبيعتين، وهي الطبيعتين في حرب مستمرة بين هدول الطبيعتين. بيحكي بالعدد 22 بيقول: فإني أسر بناموس الله بحسب الإنسان الباطن. فإذا هون في إنسان باطن. بيقول بعدين: ولكنني أرى ناموسا آخر في أعضائي. شو بيعمل؟ يحارب ناموس ذهني ويسبيني إلى ناموس الخطية الكائن في أعضائي. في حرب، وهي الحرب رح تكون موجودة، لابد منها، ورح تبقى مستمرة. ما في مفر منها، لا مفر من هذه الحرب. أنت كمؤمن اليوم أي وحدة من هالطبيعتين تغذي؟ أي وحدة من هذول الطبيعتين تنميها، تسهر عليها، بتقويها؟ أي وحدة من الطبيعتين أنت تسقيها؟ أي وحدة من الطبيعتين؟ مرضى القلب، مرضى السكري، مرضى الضغط لما بيروحوا لعند الحكيم، حكيم بيقول لهم في بعض السلوكيات وبعض الأطعمة المفروض أنكم تبتعدوا عنها، وبعض السلوكيات وبعض الأطعمة المفروض أنكم تمارسوها بكثرة. مرضى القلب أطباء بيقولوا لهم مارسوا رياضة، كلوا خضروات وفواكه، ابتعدوا عن التدخين، ابتعدوا عن الدهون المشبعة. مرضى الضغط أيضا ابتعدوا عن الملح. الحكيم بخبر هدول المرضى إنه في أمور، في مدمرات لإلكم، وفي أمور ثانية المفروض إنكم تلتزموا فيها، تعملوها. ذات الأمر بالطبيعتين، ذات الأمر بالطبيعتين، في مدمرات وفي أمور، في سلوكيات، في أمور بتغذي، بتنمي هاي الطبيعة. وحدة من الطبيعتين في أمور وسلوكيات بتغذيها، بتنميها. فأي وحدة من الطبيعتين أنت ساهر عليها وبتنميها. رب يسوع بالأعداد اللي قريناها، رب يسوع بيتكلم عن القلب، بيقول: ما يخرج من الفم فمن القلب يصدر، لأن من القلب تخرج أفكار شريرة. رب يسوع يركز على القلب. وبسفر الأمثال أيضا يحكينا، بيقول: فوق كل تحفظ احفظ قلبك. ليش؟ لأن منه مخارج الحياة. فوق كل تحفظ احفظ قلبك لأن منه مخارج الحياة. أمثال 4:23. شو هو القلب؟ شو هو القلب؟ هل القلب هو هي العضلة الموجودة هون بأحشائنا؟ هل هي عبارة عن هي العضلة كتلة صغيرة، عضلة؟ هل هو القلب اللي بيحكي عنه الكتاب المقدس هو هي العضلة اللي موجودة عنا؟ ولا عم بيقصد أمور ثانية؟ عم بيقصد شيء ثاني؟ لما بيحكي عن القلب بيحكي عن أمور ثانية. هل القلب هو الإنسان الباطن يلي كان بيحكي عنه بولس؟ هل القلب اللي بيحكي عنه الرب يسوع هو العضلة هاي اللي موجودة بأحشائنا، ولا شيء ثاني؟ أحبائي، الكتاب المقدس تحدث عن القلب بأسماء مترادفات كثير. غير مصطلح القلب في مصطلحات عديدة ذكرها الكتاب المقدس. اسمع معي. الكتاب المقدس ذكر مصطلحات مترادفات عديدة عن القلب تقارب 1000 مصطلح أو مرادف. نقرأ مثلا بالكتاب المقدس بيقول، بيحكي عن الذهن 254 مرة أو 204 مرات بيحكي عن الذهن يلي بيشير إلى الفكر والعقل. 195 مرة بيشير إلى القلب من خلال الإرادة، الرغبات. 166 مرة من خلال المشاعر. 257 مرة بيشير إلى القلب من خلال الكيان، الشخصية. 30 مرة يشير إلى القلب من خلال الضمير يلي بيحكم على الصواب والخطأ. 83 مرة يشير إلى القلب من خلال النفس البشرية يلي ذكرت بالوصية العظمى: تحب الرب من كل فكرك وكل قلبك وكل نفسك.
أيضا 297 مرة أشير إلى القلب بالروح الإنسانية أو الإنسان الداخلي، الإنسان الباطن، مثل ما جاء في رسالة كورنثوس الثانية والإصحاح الرابع عدد 16 بيقول: لذلك لا نفشل، بل وإن كان إنساننا الخارج يفنى فالداخل، الإنسان الداخل، الإنسان الباطن شو بيصير؟ يتجدد يوما فيوم. أمثال 23 عدد 26 بيقول: يا ابني أعطيني قلبك، يا ابني أعطيني قلبك. شو قصة القلب؟ شو قصة القلب يلي الكتاب المقدس والله بيركزوا عليه كثير؟ شو قصة القلب يلي كلمة الله بتحكي عنه ما يقارب 1000 مرة؟ هذا فقط بالمصطلحات اللي حكيناها، ما عدا المصطلحات يلي جاءت بكلمة القلب تحديدا. فأكثر من 1000 مرة الكتاب المقدس بيحكينا عن القلب، بيشير إلى القلب. شو أهمية القلب؟ ليش القلب مهم؟ ليش هالقد الكتاب المقدس بيحكي عن القلب؟ ليش الله لما بسفر الأمثال لما قرينا ليش الله بيقول أعطيني قلبك؟ ليش ما قال أعطيني فكرك؟ أعطيني عيونك؟ فقط بيقول أعطيني قلبك. ليش بيقول؟ لأن منه مخارج الحياة، منه مخارج الحياة. أهمية القلب أحبائي تكمن فيه أولا الله أرسل صموئيل إلى بيت يسى ليمسح واحد من أولاد يسى ملكا على شعب إسرائيل. صموئيل الله من خلال صموئيل لم يختار ولا واحد من الشباب رجال الحرب أصحاب الطول ومفتولي العضلات، ما اختار ولا واحد منهم، ولكن اختار صبيا كان يرعى بضعة غنمات. صموئيل قال: يا رب هذا بعده صبي، هذا بعده طفل. الله قال له: انتوا بتركزوا على الخارج، اما انا بركز على الداخل، على القلب. قلبه هو يوافق قلبي. الله ليش بيركز على القلب؟ لأن الله شو بيعمل؟ ينظر إلى القلب. فمعناها أنه قلبك هو أنت، قلبك هو شخصيتك، قلبك يحدد سلوكك. الأمر الثاني في أهمية القلب أن الله يتعامل، لما بده يتعامل معك بيتعامل معك من خلال قلبك. من خلال قلبك بيتعامل معك. فوق كل تحفظ احفظ قلبك لأن منه مخارج الحياة. يا ابني اعطني قلبك، يا ابني اعطني قلبك. الله لما بده يتعامل مع أي إنسان بده يتعامل معه من خلال قلبه. لهذا السبب القلب مهم. الأمر الثالث مشاكل كثيرة لا تعد ولا تحصى، حلها بيبدأ من القلب. لما تصلح القلب المشكلة تتصلح، انحلت المشكلة. لما تصلح القلب المشكلة انحلت. لهذا السبب قلب مهم. الله يتعامل، الله ينظر إلى القلب، الله يتعامل مع القلب. مشاكل كثيرة يبدأ حلها من عند القلب أو من القلب. إذا بدنا نحط تعريف أو نحكي عن القلب بعبارة واحدة ممكن نقول القلب هو محور كياننا، محور شخصيتنا، يلي بيقرر سلوكنا. هو محور، هو لب كياننا اللي بيقرر سلوكنا الخارجي. فإذا الداخل يلي هو القلب يحدد سلوكي الخارجي، هو اللي يحدد سلوكي الخارجي. في إنجيل لوقا الإصحاح 6 عدد 45 بيقول: الإنسان الصالح من كنز قلبه الصالح يخرج الصلاح، والإنسان الشرير من كنز قلبه الشرير يخرج الشر، فإنه من فضلة القلب يتكلم فمه. فإذا القلب يشمل مجموع عقل الإنسان وعاطفته وميوله وإرادته. القلب يشمل مجموع عقل الإنسان، عاطفة الإنسان، ميول الإنسان، وإرادة الإنسان. لأن من القلب بمتى 15 19 20 بيقول: لأن من القلب تخرج أفكار شريرة
بيعددها. هذه هي التي تنجس الإنسان. هذه الأفكار الخارجة من القلب هي التي تنجس الإنسان. القلب النجس يفسد أفعال صاحبه، ويفسد مشاعره، ويفسد كلماته وأفكاره. القلب النجس يفسد كل ما لدى صاحبه. لهذا السبب يجب أن نسعى ليكون لنا قلبا نقيا متجددا بحسب فكر الله، بحسب قلب الله، كما قال عن داود: قلبه يوافق قلبي. هكذا ينبغي أن نسعى أن يكون لنا هذا القلب المتجدد النقي الذي هو بحسب قلب الله. اسمع معي بحزقيال شو بيقول. حزقيال 18 عدد 31 بيقول: اطرحوا عنكم كل معاصيكم، اطرحوا عنكم كل معاصيكم التي عصيتم بها، واعملوا لأنفسكم قلبا جديدا وروحا جديدة. أيضا بحزقيال 36 بيقول عدد 26: وأعطيكم قلبا جديدا وأجعل روحا جديدة في داخلكم، وأنزع قلب الحجر من لحمكم وأعطيكم قلب لحم. اسمع مزمور 51 والعدد 10 داود شو بيقول: قلبا نقيا اخلق في يا الله، وروحا مستقيمة جدد في داخلي. قلبا نقيا اخلق في يا الله. قلبك هو أنت، قلبك هو حقيقتك، قلبك هو اللي بيقود حياتك، هو اللي بيحدد سلوكياتك، هو اللي بيتحكم برغباتك وسلوكك كيف رح يكون. قلبك هو حقيقتك، قلبك هو الحقيقة المطلقة لك، مش سلوكك. الإنسان بيقدر يمثل، ولكن قلبك هو اللي بيعطي حقيقتك. لهذا السبب لابد من أن نفهم القلب، نفهم، نعرف حقيقة القلب، نعرف شو اللي بيقويه، شو اللي بينميه، وشو اللي بيضعف القلب. من السهل انه الانسان يراقب سلوكه، واكثر امر نحن بنعمله هو هذا، بنراقب سلوكنا وبنحاول نثبت من سلوكنا. ولكن من الصعب جدا انه نراقب قلوبنا، مش هي العضله، انساننا الباطن، انساننا الداخلي. من الصعب نراقب انساننا الداخلي، نراقب حقيقه انفسنا ونحاول نقومها، نراقبها لحتى نضبطها، لحتى نخليها تكون في أحسن صورة. صعب، بيصعب علينا ضبط قلوبنا، بيصعب علينا ترويض قلوبنا، بيسهل علينا ضبط سلوكنا، بيسهل علينا نكون في مكان ونبين كناس مؤدبين، كناس محترمين، كناس خلوقين. سهل، ولكن من الصعب انه نروض قلوبنا، نضبط قلوبنا. بسفر ارميا صح 17 عدد 9 بيقول: القلب اخدع من كل شيء، اخدع من كل شيء وهو نجيس من يعرفه. القلب اخدع من كل شيء وهو نجيس من يعرفه. ما حدا بيقدر على فهم القلب، ما حدا بيقدر يفهم ولا القلب. واللي ما بتفهمه ما بتقدر تتعامل معه، واللي ما بتفهمه رح يأذيك إذا تعاملت معه. لهذا السبب لابد من أن نسعى لفهم القلب ونعرف ما يقويه وما ينميه وما يضعفه. حتى إذا فهمنا القلب ما بنقدر نضبطه. لما بنكمل الآية عدد 10 بإرميا 17 الله بيقول: أنا الرب. يعني بيحاول يقول أنا اللي أفهم القلب، أنا اللي خلقته، لهذا السبب أنا بعرفه. فلما نسلم قلوبنا للرب الموضوع رح يكون مختلف. ما حدا بيفهمه، حتى إذا فهمنا ما بنقدر نضبطه. ولكن المفروض نسعى، نحاول نتدرب كيف نقدر نراقب قلوبنا لحتى نتمكن من ضبطه وترويضه. القلب هو صعب الفهم، هو صعب الإدراك. فجأة بتلاقي أحد الزوجين بده يطلق، فجأة بتلاقي الولد
بالمدرسة فجأة بتلاقي علاماته نزلت، مستواه التعليمي نزل، صار يعمل مشاكل. فجأة بتلاقي كلمات نابية تطلع من تمك وبتجرح الشخص اللي بتحبه. فجأة سلوكياتك تغيرت، مزاجك تغير فجأة. كمان شوف قلبك هذا هو اللي بيتحكم فيك، قلبك اللي بيتحكم فيك صار يتغير. تطلع منك كلمات قاسية، تطلع منك كلمات مسيئة، تجرح اللي حواليك، بتسيء للي حواليك. هذا القلب مثل ما قال رب يسوع ما ينمو في داخل الإنسان رح يطلع، رح يظهر، رح ينكشف في بيوتنا وفي كل أماكننا، أماكن شغلنا، بالأماكن اللي بنتردد لإلها. اللي موجود بالداخل ما ينمو اللي أنت عم بتنميه بالداخل رح يجي يوم ويظهر، ينكشف، يطلع. عندنا مثل بيقول ما في حشيش يبقى تحت الصخر، تحت الحجر، رح يطلع. اللي بتنميه اللي عم ينمى بالداخل لابد من انه يجي يوم ويطلع. لهذا السبب المفروض انه نحن نفهم انه نحن بنحيا وبنقود الاخرين من خلال قلوبنا، من خلال الانسان الباطن. بنربي اطفالنا، بنتعارف، بنتخاصم، بنرشد الناس، بندير العلاقات، بنحل المشاكل، بنحب، بنكره، كله من خلال القلب. قلوبنا بتأثر في شدة وضعف تواصلنا مع الآخرين. تواصلك مع الآخرين قوي، أنت على علاقة قوية وحلوة مع الآخرين، هذا بسبب قلبك المشفي. علاقتك مع الآخرين ضعيفة، سيئة، هذا بسبب قلبك التعبان، قلبك يلي أنت مغذيه بالطريقة الخاطئة. نحتاج إلى جرأة كبيرة حتى نطلب من خلال هذه الجرأة، نطلب من الله يا رب ساعدنا على فهم قلوبنا، ساعدنا على مراقبة قلوبنا، ساعدنا على ضبط قلوبنا وترويض قلوبنا. شخص واحد جرأ انه يطلب من الله ان الله يساعده حتى يضبط قلبه ويروض قلبه. داود لما قال قلبا نقيا اخلق فيه يا الله وروحا مستقيما جدد في داخلي. داود هو اللي تجرأ على هذا الطلب انه الله يساعده بفهم قلبه وترويضه. هل عندك هاي الجرأة؟ هل حدا عنده هاي الجرأة يطلب من الله يا رب اكشف ما بداخلي، اكشف ما بداخلي وساعدني حتى اضبط كل امر سيء في حياتي، ساعدني على ضبط نفسي، ساعدني على ترويض نفسي. مين منا بيجرؤ؟ اوقات من فتره لفتره ممكن يا رب هذا الامر انا بحطه بين ايديك، يوم اثنين ثلاثه وبننسى، يا رب رجعنا، يا رب، وبنصير مثل الشخص اللي ماشي على رجل وحده وبنضلنا نعرج على رجل وحده. يا رب هاي المره، يا رب سامحني انا رجعت فشلت. مين منا قادر يحط حياته بين ايدين الله؟ يا رب انت شوف حياتي قلبا نقيا، يا رب خذ قلبي، يا رب ساعدني على ان استطيع ان اتحكم في قلبي، ان اضبط قلبي، ان اروض قلبي. ساعدني يا رب على ان اقوم سبل حياتي من خلال ترويض قلبي، حتى يكون عندنا قلب نقي متجدد بحسب قلب الله. المفروض انه ننتبه ونحذر انه هذا القلب، هذا الانسان الباطن، مثل ما مرضى القلب والسكري والضغط في مدمرات لإلهم، القلب ايضا في مدمرات لإله، في مدمرات بتدمر القلب. الطبيعه الجديده بتحاربها الطبيعه القديمه. إذا نحن ما كنا واعيين للمدمرات يلي بتدمر الطبيعة الجديدة، الطبيعة الجديدة رح تبقى تحت الطبيعة القديمة. في مدمرات للطبيعة الجديدة، في مدمرات للقلب. المدمر الأول هو الشعور بالذنب. اسمعوا، 4 مدمرات. المدمر الأول هو الشعور بالذنب.
شو يعني الشعور بالذنب؟ الشعور بالذنب نتيجة شيء خاطئ عملناه. وهذا الشيء الخاطئ اللي عملناه الطبيعة القديمة بتشعرنا، تشعر الطبيعة، بتقول للطبيعة الجديدة أنت مذنب، عليك دين، أنت مذنب، أنت خاطي. كيف جاي قدام الرب؟ كيف قادر أنك توقف في محضر الله؟ أنت خاطي، أنت مذنب، أنت مديون. شو المفروض نعمل؟ قلب المذنب، قلب المديون ما راح ينشال عنه هذا الثقل، هذا الحمل، ما راح ينشال عنه إلا لحتى يدفع الدين كاملا. يدفع الدين بالكامل. وهذا الحمل عنه ينشال، حتى هذا الثقل عنه ينشال، المفروض يندفع الثمن اللي عليه بالكامل، أو يتم إلغاء هذا الثمن. أنت مذنب، مديون، لحتى تتخلص من الشعور بالذنب المفروض هذا الدين بالكامل يندفع، المفروض، أو أنه هذا الدين يتم إلغاؤه بالكامل، يتم إلغاؤه بالكامل. برسالة يوحنا الأولى بيقول بالإصحاح الأول عدد 9 بيقول إن اعترفنا بخطايانا فهو أمين وعادل حتى يغفر لنا خطايانا ويطهرنا من كل إثم. فإذا الاعتراف يعني المفروض حتى نتخلص من الشعور بالذنب نعترف. وللاعتراف فيه قدرة على كسر دوامة الخطية. هاي الدوامة اللي بنضلنا ندور فيها. بتضل الطبيعة القديمة بتخبر الطبيعة الجديدة أنك أنت مذنب، أنت مديون. فهي الدوامة اللي رح نضل عايشين فيها. لما نجي قدام الله ونعترف بذنبنا بخطيتنا هو أمين وعادل. هذا الاعتراف بيكسر دوامة الخطية. لكن الاعتراف مش بس لله، أكيد لا. أنا أسأت لأخي، جيت اعترفت الله يا رب سامحني، أنا شاعر بالذنب، سامحني لأني أسأت لأخي. ما بيكفي. روح لعند أخوك قل له أنا بعتذر منك، سامحني لأني أسأت لك. لما بعترف لله وبعترف لأخي اللي أسأت له، أنا بكون كسرت الشعور بالذنب، أنا بكون تخلصت من الشعور بالذنب. اعترف لله واعترف للناس. بهذا الشكل أنت بتقضي على هذا العدو لقلبك يلي هو الشعور بالذنب. المدمر الثاني هو الغضب. الغضب هو عدو القلب، هو مدمر القلب، هو مدمر الإنسان الباطن الثاني. الغضب، الإنسان الغاضب هو إنسان مجروح. هو إنسان مجروح. ليش؟ لأنه في شيء اتاخذ منه. حياته اتاخذت منه، زواجه اتاخذ منه، عمره اتاخذ منه، عائلته اتاخذت منه، في شيء اتاخذ منه. لهذا السبب هذا الإنسان الغاضب هو مجروح وما بيقدر يضبط نفسه. مجروح، انسرقت منه عائلته، انسرق منه عمره، انسرق منه حياته. بتلاقي هذا الإنسان كثير مرات بيقول أنا مستحق أكثر من هيك. بشغله بيقول أنا مستحق راتب أعلى من هيك. شخص غاضب، في شيء انسرق منه، في شيء اتاخذ منه، بده يسترده. غاضب حتى يسترد ما سلب منه. مفروض نكون واعيين لهذا الأمر. لما نكون في هذا الشعور إنه في أمور اتاخذت منا ونعيش في دائرة الغضب، ونعيش ونحن شايفين أنفسنا مجروحين، هذا الأمر بدمر إنساننا الباطن، بدمر طبيعتنا الجديدة، بدمر الطبيعة يلي من خلالها الله يريد أن يشكل حياتنا، يغير حياتنا. لإمتى رح تسمح للناس يلعبوا بحياتك؟ لإمتى رح تسمح للناس يحرموك من أنك تعيش في سلام مع الله؟ لإمتى رح تسمح للي جرحوك أنه يتحكموا بحياتك، يتحكموا بمصيرك، يتحكموا بالسلام اللي المفروض يكون موجود عندك؟ لإمتى رح تسمح للناس يتحكموا بحياتك؟ شو رأيك أنك اليوم تتخلى
تتخلى عن هذا الجرح وتبطل تغضب. تتخلى عن هذا الجرح وتبطل تغضب. تبطل تكون متمسك بهذا الأمر يلي تاخذ منك. تاخذ راح، اتركه، سلم أمرك لله. ما بتقدر انك تتحكم بالماضي. في ناس هيك بتقول ما بتقدر تتحكم بالماضي، صح، ولكن كمان ما بتقدر انك تمنع الماضي انه يتحكم. انت بتقدر، صح، ما بتقدر تتحكم بالماضي، ولكن بتقدر انك تمنع الماضي من انه يتحكم بمستقبلك ويتحكم بحاضرك. بتقدر تمنعه لما ما تضلك متمسك بهذا الامر يلي بتاخذ منك. لما تترك هذول الناس اللي جرحوك، ما حتسمح للماضي يتحكم بمستقبلك. بأفسس 4:25 بحكينا كلام، بولس بيحكينا كلام رائع جدا. بأفسس الإصحاح 4 عدد 25 يحكي لنا بولس: لذلك اطرحوا عنكم الكذب وتكلموا بالصدق كل واحد مع قريبه، لأننا بعضنا أعضاء البعض. اغضبوا ولا تخطئوا، لا تغرب الشمس على غيظكم، ولا تعطوا إبليس مكانا. لا يسرق السارق فيما بعد، بل بالحري يتعب عاملا صالح بيديه، ليكون له أن يعطي من له احتياج. لا تخرج كلمة رديئة من أفواهكم، بل كل ما كان صالحا للبنيان حسب الحاجة، كي يعطي نعمة للسامعين. ولا تحزنوا روح الله القدوس الذي به ختمتم ليوم الفداء، ليرفع من بينكم كل مرارة وسخط وغضب وصياح وتجديد مع كل خبث. وكونوا لطفاء بعضكم نحو بعض، شفوقين متسامحين، كما سامحكم الله أيضا في المسيح. المسامحة هي علاج الجرح، علاج الغضب. المسامحة هي علاج الجرح والغضب. إذا تمسكنا بحقنا مطالبين أنه حقنا يرجع، اللي اتاخذ منا يرجع، فنحن اللي رح نكون الخاسرين. لكن لما نسامح شو رح نصير؟ رح ننال الحرية من سجن الغضب. لما نسامح بننال الحرية من سجن الغضب. شو ممكن تعمل؟ خطوات بسيطة. حدد مين هو اللي أغضبك، مين هو اللي جرحك. حدد مين هو، مين هذا الشخص. حدد شو هو اللي أنت بتستحقه منه، شو المفروض تاخذه من هدول الناس. حدد مين اللي جرحك، حدد شو هو الشيء يلي المفروض تقدر تسترده منهم. 3، تخلى عن هذا اللي أنت المفروض تاخذه. هذا الشيء اللي أنت بتطالبه من هدول الأشخاص اللي جرحوك، تخلى عنه. بهذا الشكل أنت بتكون لاغي الدين اللي إلك عليهم. النقطة الرابعة: ما تسمح للغضب ينمو مرة ثانية. عرفت مين جرحك؟ حدد شو اللي إلك عندهم، تخلى عن هذا اللي إلك عندهم، الغي الدين اللي إلك عليهم. ما تسمح للغضب ينمو مرة ثانية. المدمر الثالث هو الطمع. الطمع يلي هو من أكثر المدمرات يلي هو مخفي غير الأمور الثانية. الطمع هو مخفي، ما حدا بيشوفه. الطمع ممكن يكون بقلبك يبقى سنين وسنين وما بينكشف. الطمع هو أنه هذا الإنسان مشغول بجمع المال، اهتمامه منصب بالمال. هذا الشخص بيشعر بنفسه أنه هو مستحق أكثر من غيره، بيشعر أنه في أمور أكثر من غيره المفروض ينالها. هذا الشخص يلي بيحاول ياخذ أكثر من الناس اللي حواليه، بشغله ياخذ أكثر، بعلاقاته ياخذ أكثر من ناحية المال،
من ناحية الشهرة، من ناحية القبول، من ناحية الحب، من ناحية كل الأمور. لازم يكون عندهم أكثر، يشعر إنه أنا مستحق أكثر من غيري. طماع، طماع بكل شيء، طماع بكل شيء حواليه. رب يسوع حذرنا من الطمع، لأنه الطمع مثل ما حكيت هو من مدمرات القلب المخفية، ما بتبين، ممكن حتى أنت ما تكون واعي له. فالمفروض نكون منتبهين له. ممكن يبقى سنين وسنين معشش بقلبك وانت ما كشفته. رب يكشف لنا الكذبة يلي بتغذي الطمع، الكذبة يلي بتغذي هذا المدمر. وبيقول متى كان الإنسان في سعة، يعني في وسع، في بحبوحة، لا تكون حياته في أمواله. يعني رب عم بيحاول يقول لي ولكم قيمتك هي مش باللي بتملكه، قيمتك هي في المسيح. قيمتك هو المسيح نفسه. المسيح نفسه هو قيمتك. قيمتك مش بممتلكاتك، مش بلبسك، مش بعلاقاتك. قيمتك هو المسيح، هو المسيح نفسه. رب يسوع عرف الطماع وقال هو الشخص يلي بيخزن لنفسه كنوز وما بيكون غني عند الله، لكن بيكون غني عند نفسه. ما بيكون غني مع الله في علاقته مع الله، ولكن يكون غني لنفسه بس. بيجمع وبيجمع وبيجمع مال وشهرة وعلاقات. طماع، هو غني بالنسبة لنفسه، أما بالنسبة لعلاقته مع الله هو شخص فقير جدا جدا. فالطماع هو حريص على جمع المال، على جمع كل شيء، كل ما يستطيع أن يجمعه من أجل الشفاء، من أجل الطمع، من أجل كل ما يستطيع أن يحصل عليه. المدمر الرابع والأخير هو الغيرة. الغيرة هلا فكركم راح يروح على غيرة المرأة على زوجها، أو الزوجة على زوجها، أو الزوج على زوجته. لا، مش هيك. الغيرة هي مدمر القلب الرابع. الشخص الغيور هو الشخص اللي بيشوف الأشياء اللي عند غيره، الأشياء اللي موجودة عند الآخرين ومش موجودة عنده. هذا الشخص بيعتبر إنه الله مديون له. يا رب أنت كيف عاطي لفلان، أعطيه كذا وكذا وكذا، وأنا ما مش عاطيني. ما تنسوا إنه هذا الشخص طماع، فأنا بستحق أكثر من غيري. ويا رب أنت كيف عاطيه له ومش عاطيني لإلي. الله بيعطي أضامن للي ما له راس. كيف بتعطيه وما بتعطيني؟ أنا مستحق أكثر منه. فهذا الشخص بيعتبر الله مديون لإله، بيعتبر الله مديون لإله. هذا الشخص الغيور بيقول في نفسه إن الله يمكن الله بإمكانه يصلح هذا الأمر. شيل منه واعطيني، شيل منه واعطيني، وبهذا الشكل الله بيخلص من دينه لإلي. ما الله مديون لهذا الشخص. فيا الله حاول انك تتخلص من دينك. الغيرة يا أحباء قادرة أن تنهي حياة الإنسان، وتقلقل حياة الإنسان، وتزعزع علاقات الإنسان، تزعزع العائلات، تزعزع البيوت. الغيرة ممكن تقتل، ممكن بسبب الغيرة الإنسان حتى يقتل. مين أول شخص قتل بسبب الغيرة؟ قايين وهابيل. هابيل بسبب الغيرة. ليش هو حيكون أحسن مني؟ ليش يا الله أنت استجبت له وقبلت تقدمته وتقدمتي ما قبلتها؟ ليش لحتى أنت غلطان؟ وإذا أنا غلطان، وإن كنت أنا غلطان، اقبل تقدمتي وما تقبل تقدمته. فالغيرة دفعت الأخ يقتل أخوه. لكن هذا العدو أو هذا المدمر هو مثل المدمرات الثلاثة الثانية، في له دواء، في له دواء بيداويه، في له الدواء يلي بينهيه، يلي بيقضي عليه. شو هو؟ توقف عن اشتهاء ما لقريبك، توقف عن اشتهاء ما لقريبك.
صلي واطلب من الله يا رب اعطيني، مش كما اعطيت لاخي، اكيد لا، ولكن صلي واطلب من الرب يا رب اعطيني ما هو صالح لي، ما هو خير لي، ما تراه بانه صالح وخير وذو منفعه لحياتي، اعطيني يا رب. يعقوب يحكينا بانه الصراعات الخارجيه هي نتيجه صراع عم بيصير بالداخل بالانسان الباطن. صراع عم بيصير داخل الانسان الباطن، وهذا الصراع عم بيطلع للسطح. جوا بالداخل في صراع، في حرب. شو عم بيصير؟ هي الحرب، هذا الصراع من شأنه انه يطلع لفوق. فالصراعات الخارجيه هي نتيجه صراع داخلي رح يطلع للسطح. نتيجه شو عم بيصير هذا الصراع؟ نتيجه عطش لا يروى، عطش للاشياء، عطش للمال، عطش للعلاقات، عطش للشهره، عطش للنجاح والتقدم والى اخره. العطش لكل شيء. شخص عطشان وما بيرتوي، شخص عطشان ممكن حدا يقول طب العطش لهيك امور اكيد ذو منفعه طبعا، ولكن مش انه هي الامور تكون مسيطره على حياتك. عم نحكي على انه هي مدمرات، انه هي مدمرات للطبيعه الجديده. الحل بيخبرنا يعقوب انه نحن مفروض ناخذ انفسنا، ناخذ هي المشاكل اللي عندنا، ناخذ هي المدمرات اللي موجوده في حياتنا، ناخذها الى الله ونحط كل ما في حياتنا، نحط كل شيء بين ايدينا، نحطه قدام الله، كل شيء صغير وكبير نحطه امام الله ونقول له يا رب اعطيني سلامك الذي يفوق العقل. قدم للرب كل المدمرات الموجوده في حياتك، وخذ من عند الرب راحتك سلامه الذي يفوق كل عقل. وقف قدام الرب وواجه الحياة وانت واثق انه هذا الاله يلي انت سلمته كل شيء، الناس اللي جرحوك، الناس اللي اذوك، المدمرات الموجودة بحياتك، واثق انه هذا الاله اللي انت اجيت لعنده بكل هاي المدمرات، هذا الاله مهتم فيك، هذا الاله ابوك، هذا الاله راعيك، هذا الاله يقودك الى مراع خضر والى مياه الراحه يوردك، يرد نفسك ويهديك الى سبل البر من اجل اسمه. كن واثق انه هذا الاله مهتم بكل صغيره وكبيره عندك، وما تهتم بالطبيعه القديمه اللي بالامور اللي تمليها عليك. نمي وقوي الطبيعه الجديده. هذا هو قلبك، هذا هو حقيقتك، هذا هو انت. قلبك، طبيعتك الجديده هي المفروض انها تحدد سلوكياتك، تحدد رغباتك، تحدد فكرك وميولك وكل الامور اللي انت المفروض انك تبني حياتك عليها. قلبك، طبيعتك الجديده، نميها، غذيها، قويها حتى تصل الى ملء قامه ربنا يسوع المسيح، حتى يكون قلبك نقيا متجددا بحسب قلب الله. قلبا نقيا اخلق فيه يا الله، وروحا مستقيما جدد في داخلنا. لإلهنا كل المجد. وقف نصلي. هللويا. أبونا السماوي نباركك ونشكرك من أجل رسالتك يا رب، نشكرك من أجل فهم الجديد يا رب، المعرفة اللي بتعطينا إياه. نشكرك يا رب من أجل هذا العمق الجديد الذي أنت أعطيتنا إياه. نباركك يا رب لأنك معطينا القدرة والإمكانيات حتى نتغلب يا رب على كل المدمرات التي تدمر طبيعتنا الجديدة، إنساننا الباطن، قلبنا يا رب. نصلي يا رب أنك تخلق فينا قلبا نقيا كما وعدت، تعطينا يا رب روحا جديدا، روح جديدة يا رب أنت تعطينا، وقلبا جديدا أنت تخلق فينا يا رب. نضع حياتنا بكليتها، نضعها بين يديك ونصلي يا رب أن تتعامل مع قلوبنا. ساعدنا يا رب حتى نراقب قلوبنا، حتى نضبط قلوبنا، حتى نتمكن من ترويض قلوبنا يا رب.
نضع حياتنا بإيديك ونشكرك لأنك أنت تسير بوجهك أمامنا. بارك إخوتي وأخواتي الماثلين أمامك يا رب، قدسهم في حقك، احميهم، باركهم، سدد كل احتياج في حياتهم في اسم رب يسوع. وانت بتعرف احتياجنا الاول والاخير هو انت يا رب. نكون بشخصك القدوس، ان نوجد فيك انت، وكل الاشياء الباقيه يا رب هي خساره، هي نفايه يا رب. لك نقدم الحمد والمجد والجلال والإكرام لأنك إله مستحق. نعمة ربنا يسوع المسيح ومحبة الله الآب وشركة الروح القدس تكون مع جميعنا وتدوم في حياتنا، وكل شعب الرب يقول آمين.